السلام عليكم مجددا اخواني اخواتي. حاليا كنتواجدوا بطنجه الباليه، ودرنا خصيصا هذا الفيديو باش الناس تاخذ فكرة على طنجه الباليه. طنجه الباليه كما كتشوفوها ماشي الاسم ديالها انها طنجه الباليه فكتعني انها فيها سكن يعني كما نقولوا عشوائي او الى اخره. فطنجه الباليه فهي تجزئات، فيها مجموعة ديال التجزئات. هذه التجزئة ضمن هذه التجزئة هذه تجزئه البحر الابيض المتوسط. حنا يعني ارتئينا باش نديروا فيديو باش الناس المتتبعين ديالنا يعرفوا طنجه الباليه، وفي نفس الوقت غادي نوريكم يعني واحد القطعة ارضية اللي كتواجد عندنا هنا في الشارع ديال 6 المتر. كما كتشوفوا اخواني، هذه هي طنجه الباليه، هذا هو البناء ديال طنجه الباليه. كاين الشوارع كما كتشوفوا فيها. فهاد الشارع هذا اخواني اخواتي عندنا قطعه ارضية اللي غادي نوريكم ان شاء الله. في هذا الشارع هذا قريبه يعني القاعة الرياضية اميرال، وكل شيء كيعرف يعني اميرال، قاعة ديال اميرال sport هي هذه. كان عندنا هذه القطعة الارضية اللي هي 70 ديال المترو كما كتشوفوا، 70 ديال المترو. حنا كيعطيو R plus 2، يعني secteur هادئ calme، ما كاين لا صداع لا والو. وغالبية هذا الشارع هذا فيه الناس المقيمين في اوروبا شارين الدويرات ديالهم هنايا. مساحة 70 متر والثمن 10000 درهم و500 المتر.